السلام عليكم. أنا عصام الخميري، صاحب شركة ريكبرود التي تنتج المحتوى على هذه القناة. لاحظت أن المسلمين يعانون من مشكل كبير، وهو أنهم يعتقدون أنه إذا تعلموا العربية عن طريق القواعد فسيستطيعون التحدث، وهذا مشكل. هذا ليس صحيح. تجد أنهم يدرسون 3 سنوات 5 سنوات أو حتى 10 سنوات، ولكن عندما يتحدث أحدهم باللغة العربية تجده يتردد، يتلعثم، ليس لديه ثقة في التحدث. بينما في المقابل البرنامج الذي بدأناه على الخاص لتدريس العربية عن طريق المحادثات، الطلاب بعد 6 أشهر ترى التحسن، التغير، ترى أن لديهم بعد 2 شهرين ثقة في أنفسهم. لذلك أنا أرى أن الحل لهذا المشكل أن تمارس العربية عن طريق المحادثات. لذلك البرنامج الخاص الذي نحن نقدمه أظن أنه من أحسن ما يوجد في العالم في تعلم اللغة العربية دون مبالغة. وإذا أردت أن تجرب ذلك الرابط موجود في صندوق الوصف. أنا أعتقد أنه إذا أردت أن تتعلم اللغة العربية تحتاج إلى شيئين فقط، شيئين: الاستماع كثيرا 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 إلى هذه اللغة، والأمر الثاني الممارسة عن طريق المحادثات. والممارسة هي جزء أكثر من 60% أو 70% لكي تستطيع أن تتحدث باللغة العربية، مثل الطفل الصغير الذي يمارس العربية دون أن يحفظ قواعد أو يحفظ كلمات. واليوم أتينا بقصة جديدة للاستماع لكي تجعلك تستمع وتتعلم مفردات جديدة دون أن تحفظ. لذلك سنمر مباشرة إلى القصة. الغفلة المتزينة، فكرة عن الشخصيات الرئيسية في القصة. أحمد عمره 25 سنة، يعمل في متجر صغير لبيع الهواتف في لندن. هو مسلم غير متدين، وهو من عائلة أصلها من تونس. صفاته: يحب اللعب بالحاسوب طوال الوقت، لا يبالي بأي شيء، غير مسؤول، يعتمد على الآخرين في أغلب أموره، يقرر بسرعة، لا يتحرك كثيرا، عقله صغير، ولم يكمل دراسته بسبب ضعفه في الرياضيات واللغة العربية والفرنسية والإنجليزية. مبادئه: لا صوت يعلو عنده على صوت اللعب عبر الإنترنت مع الأصدقاء. هو مستعد أن يقاتل الجميع من أجل ذلك. يسهر طوال الليل ويذهب متأخرا إلى العمل. روتينه اليومي كالتالي: كل يوم يستيقظ 11 قبل الزوال، ويذهب للعمل منتصف النهار. يكمل العمل 8 ليلا. يأكل دائما خارج البيت، ويصل إلى البيت 10 ليلا، ويكمل السهرة باللعب مع أصدقائه عبر الإنترنت إلى الفجر. كان أبوه حسن يكلمه كل يوم عن مستقبله، وأن ما يفعله مضر له في دينه ودنياه، ولكنه كان لا يبالي. بداية القصة. الفصل الأول: صراع النفس. في إحدى الليالي الساكنة كان الظلام يكسو الأزقة الضيقة، لا يقطعه إلا وميض أعمدة الإنارة الباهتة. اخترق السكون رنين منبه قاس. إنها 4:45. تأوه صديقنا أحمد وعيناه نصف مغمضتين. مد يده بتثاقل وصفع زر المنبه، فسكت صوته المزعج. أضاءت شاشة الهاتف للحظة، وظهر إشعار صغير: تذكير من مشى إلى المسجد لصلاة الفجر أعطي نورا تاما يوم القيامة. أطفأه بضيق وتمتم: لاحقا، سأصلي في البيت لاحقا. عاد يلتحف بالغطاء،
يتدفأ من برد تسلل عبر الجدران. وفي الممر كان والده حسن يتحرك بهدوء حازم، لحيته مبللة من الوضوء ومسبحته تتدلى من يده. التفت نحو غرفة ابنه، تنفس بعمق وقال بصوت خافت: اللهم اهده. ثم غادر يسير إلى المسجد في ظلام الشوارع بخطوات ثابتة وقلب حي. الفصل الثاني: ضلال وفتن. اهتز هاتف أحمد مرة أخرى، هذه المرة لم يكن منبها بل رسالة في مجموعة الأصدقاء. خالد: سهرة فيفا لحد طلوع الشمس، من سيكون معنا؟ سمير: أنا جاهز أونلاين أحمد، لا تنام. حدق أحمد في الشاشة، الإغراء كان حاضرا، أصدقاؤه ملأوا حياته، لعب، ضحك، سهرات. أما الفجر في المسجد فذاك عالم أبيه لا عالمه، لكن التعب غلبه فغطى في النوم العميق والهاتف بين يديه. الفصل الثالث: الحلم. أثناء النوم رأى في المنام طريقا طويلا ممتدا، في آخره ضوء ساطع نقي يخطف الأبصار. مجموعة من الناس تمشي نحوه، وجوههم مشرقة بالنور. بينهم رأى والده يخطو بثبات، وجهه مضيء، أما هو قدماه ثقيلتان كأن الأرض تشده لأسفل. التفت خلفه فإذا بأصدقائه في الظلال ضاحكين منشغلين بهواتفهم. صرخ: أبي انتظر! لكن صوته كان أجوفا، لا يسمع لا من بعيد ولا من قريب. استيقظ مذعورا والعرق يتصبب من جبينه. في ذلك الوقت كان صوت الآذان ما زال ينساب في الأجواء. الفصل الرابع: القرار. من نافذته لمح رجالا كبارا في السن يمشون معا إلى المسجد. البرد يحيط بهم، ومع ذلك كانت ابتساماتهم دافئة وضحكاتهم خفيفة. أحدهم يتكئ على عصاه ومع ذلك يسرع الخطى. همس أحمد: إن كانوا يستطيعون في هذا العمر فما عذري أنا؟ تردد قليلا، السرير ما زال يدعوه للنوم، هاتفه يهتز من جديد. سمير: أين أنت يا رجل؟ المباراة بدأت. ألقى الهاتف جانبا ونهض متوجها إلى الوضوء. لسعته برودة الماء، لكنه أحس قلبه يستيقظ مع كل قطرة. خرج إلى الشارع، الهواء قارس وأنفاسه تتصاعد بيضاء، ومع كل خطوة نحو المسجد كان الحلم يعود إلى ذهنه: الطريق، النور، الوجوه المشرقة. الفصل الخامس: صراع في المسجد. حين دخل المسجد غمره دفء غريب، الصفوف مصطفة، الأكتاف متلاصقة، القلوب موحدة. ارتفع صوت الإمام هادئا عذبا: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. انضم أحمد إلى الصف الأخير ولحق بالتكبير، ركع، سجد، وشعر بسلام يتدفق في صدره لأول مرة منذ أشهر. لكن لم يخلو الأمر من شوكة. بعد الصلاة تقدم منه جار مسن حاد النظرات وقال ساخرا: أخيرا تذكرت المسجد يا أحمد، أم أن أباك من جرك إليه؟ اشتعل وجه أحمد خجلا، لكن والده تدخل بصوت هادئ وحازم: دعه يا أخي، كل خطوة نحو المسجد نصر، اليوم جاء وغدا سيأتي من جديد بإذن الله. خفض أحمد رأسه:
قلبه مثقل لكن داخله شعلة لم يشعر بها من قبل. الفصل السادس: بعد الفجر. عادوا يسيرون معا والشمس تبعث أول خيوطها الذهبية على الأفق. بدا كل شيء مختلفا، السماء، الهواء، حتى صمت الشوارع. ابتسم حسن وقال لابنه: أتدري ما قال النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاة الفجر؟ من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله حتى يمسي. هز أحمد رأسه ببطء. شعرت بها يا أبي، شعرت بشيء لم أعرفه من قبل، وسأبذل قصارى جهدي لكي أحافظ عليه. لكن هاتفه اهتز من جديد. ضحكات أصدقائه تسللت إلى ذهنه، تذكرهم جالسين في الظلال كما في حلمه. أدرك أن الصراع لم ينتهي بعد، وأن طريق النور مليء بالمعارك بين شهوة النوم وإغراء اللهو، بين الصحبة والنداء الأزلي للفجر. أكملنا هذه القصة الآن، وكما رأيتم هي تتحدث عن شاب غير متدين، والله سبحانه وتعالى هداه لكي يصلي الفجر في المسجد، وكان تأثير ذلك عليه كبيرا، وكيف أنه كان لديه صفات كثيرة ليست جيدة، وأظن أنه في المستقبل سيكون أحسن بكثير بسبب ذلك، لأن الاستيقاظ لصلاة الفجر والذهاب إلى المسجد يغير الكثير من الأشياء في حياة الإنسان وفي تصرفاته وفي عاداته. أتمنى أن تكون هذه القصة جيدة بالنسبة لك. إذا لم تفهمها ضع السبتايتل وحاول أن تعيدها أكثر من مرة. أنا الآن سأتوقف هنا. إذا أردت أن تكون معنا في برنامج الخاص لتعلم العربية عن طريق المحادثات، الرابط موجود في صندوق الوصف. تستطيع أن تتعلم العربية بطريقة ممتعة وغير مملة. شكرا لكم وإلى اللقاء.